إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ففي ليلة اليوم الخامس من شهر ذي الحجة لعام 44 بعد 400 والألف من هجرة النبي صلى الله عليه وسلم، وفي بيت أخينا المفضال أبي رعد صوام الشمري، أسأل الله أن يجعل بيته عامرا بالتوحيد والسنة ويزيده من فضله، وأن يقر عينا بأولاده أشباله نعم ويتم عليك بالشفاء والعافية. الله يتم عليك بالشفاء والعافية. يسرنا كثيرا أن نلتقي بفضيلة شيخنا العلامة وصي الله عباس في لقاء عفوي. يعني هذا اللقاء لم يسبق له الإعداد، هكذا ارتجل ارتجالا، والشيخ لكرمه استجاب. وكون اللقاء عفويا كثيرا ما يكون أحسن من اللقاء المرتب له. حتى أنا والله لم أزود بنفسي أسئلة، لكني متأكد أن الله سيفتح علينا بكرمه وهو الفتاح العليم. أولا يا شيخ، أعطنا سيرتك الذاتية، ولدت عام كم، أين ولدت؟ طيب، وبعض الأشياء اللي في سيرتك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأنا أعتبر نفسي كما يقولون أنه إكرام الذرة، وأنتم تكرمون ذرة من الذرات، جزاكم الله خير. وهذا من كرمكم، والكريم يكرم كل من جاء عنده ولو كان من أدنى الأداني. على كل حال، فلا بد أن ما دمتم تأمرونني بشيء فأنا أريد بارك الله فيكم أن أبدأ فأشكر الله تبارك وتعالى دائما أنا، وعلى قول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا رأيتم مبتلى فقولوا الحمد لله الذي عافاني من هذا البلاء. المبتلى بالمرض، المبتلى بالعقيدة، المبتلى بالأمراض النفسية أو معاصي، فالحمد لله الذي جعلني من بيت بفضل الله تبارك وتعالى كان يدين أهله دين الحق بفضل الله، السلفية. كانوا سلفيين خالصين من وقت ما مر عليهم الشيخ شاه إسماعيل الشهيد، الذي هو مع صاحبه أحمد شاه، لكن هذا كان وهو من أحفاد الشاه ولي الله. شاه ولي الله رحمة الله عليه أول من كسر جمود التقليد العام وكتب كتبا، وبالحقيقة ما ذلك هو رحمة الله عليه كان متمسكا بالمذهب الحنفي في صلاته وفي كل شيء. لكن الشاه إسماعيل الشهيد رحمه الله قام، ومن قدر الله تعالى أنه لما رأى أن الإنجليز في بداية الأمر، السيخ خاصة كانوا يقتلون المسلمين، ثم جاء الإنجليز في بداية الأمر والشركة دخلت عندهم فكانوا يقتلون المسلمين، فقام في الجامع، المسجد الجامع لدهلي إذا رأيتم برحته فيه في الحر الحجر كله مفروش، وكان يمرن نفسه للجهاد هو وأصحابه على يعني حفاة، ويجرون يطلعون على درج وينزلون وكذا إلى آخره. كان يعيد نفسه للجهاد للسيخ وللإنجليز هؤلاء. فالحاصل على كل حال، مرت هذه القافلة، والشاه إسماعيل حفيده جده شاه ولي الله كتاباته يندد على هؤلاء المتعصبين الحنفية وغيرهم، وإن أحدهم يترك حديث رسول الله. لكن عمليا نفذ الشاه إسماعيل الشهيد رحمه الله من أحفاده. فالشاه إسماعيل الشهيد شاه ولي الله من قصصه أنه كان يدرس عدم التقليد والعمل بالسنة وكل شيء. أحد تلاميذه فاخر زاير إلى هابادي راح والحمد لله نشر، وكل من درس عليه نشر التوحيد الخالص واتباع السنة في أي مكان ذاب من أنحاء الهند. فكان فاخر زائر إلى هابادي من مدينة إلى هاباد الحمد لله له
عمل صدق وقدم صدق وذكر وراءه بأنه هو الذي علم الناس التوحيد والاتباع في هذه المدينة. وكانوا متعصبين قبل متعصبين، بمعنى إذا قال أحد آمين وهابي يخرجوه ويضربوه وكل شيء، لكنه مهد حتى صار أكثر الناس الحمد لله على السنة. هل كان له مكانة حتى استجاب الناس له؟ لا مكان فقط، ليس هذا الذي يقول دائما ليس عنده أي شيء إلا أنه كان يخرج إلى السوق ويحمل أمتعة الناس حتى يتكسب به، وكان بعيدا عن التسول وكذا وأخذ الهدايا، لأنه يقول إذا أخذت الهدايا فيستضعفونني، فكان يرمي إليهم الحق بفضل الله تعالى، ووضع الله له القبول إلى حد أنه إذا مر بقرية كلهم يتركون، كانوا يعملون التعازي هذه حق الشيعة وكل شيء تركوها. فالحاصل شاه ولي الله مرة فاخذ زائر العبادي جاء في الجامع الديلي وله مسند يوم الجمعة يجلس الناس يأتون ويتبركون وأشياء إلى آخره، فهو صلى بالناس ورفع صوته بآمين ورفع يديه، أمسكه اثنان، واحد من هنا واحد من هنا، وكادوا أن يضربوه، قالوا اتركوني عندكم. هو يعرف أن مسنده عند حق الشيخ على يسار الداخل من المسجد هناك، فقال نعم هنا فيه، يلا نمشي للشيخ. جروه إلى الشيخ، فلما رآه الشيخ عرفه هذا التلميذ فاخر، قال إيش اتركوه. قال هذا رفع الصوت بآمين وهذا صاح علينا أبطل صلاتنا وكذا. قالوا اتركوه، هذه إذن سنة، اتركوه سنة. الله أكبر. ها أول مرة يقول. فأخذ الشيخ فيما بعد لما قام على عربته وبجانبه جلسه تلميذه، أخذ إلى بيته ليغديه. فلما اختلى به الشيخ فاخر قال يا شيخ أنت تقول هذه السنة وبنفسك لا تعمل. قال لو كنت عملت من الذي ينقذك؟ فهذه كانت سياستهم. أما الشاه ولي الله شاه إسماعيل سيد حفيده جاهر بأشياء ما لم يكن يجاهرون حتى في غرفتهم الخاصة المشايخ، جمع بين الجهر والعمل، وكذلك ندد بالبدع هذه التي تعملون وأشياء سبحان الله. فكل مكان كان يذهب فأعطاه الله أثر في قوله وقبول حتى الناس يتوبون. فهذا الشيخ قافلته مرت به على قبيلتنا، وقبيلتنا قصتها أنهم كانوا يسكنون قريبا من لكناو. كان هناك راجع، إذا قلت راجع معناه ملك تبع الملوك، تبع الحكم العام للإنجليز تلك الأيام، لا قبل الإنجليز، هذا قبل الإنجليز. كان يعني إيش اسمه المسلمين هم الحاكمين، لكنه هناك مقاطعات كل واحد يحكم، مثل النواب صديق حسن خان مملكة بوبال كان يأتي من منحدرة من قرون، فهكذا فكان يحكم هذا. لكن هذا كان جائر إلى حد أنه بدأ يظلم المسلمين، وخاصة النساء المسلمين إذا رأى واحدة جميلة وكذا كان هو يغصبها. فهؤلاء أجدادنا، واحد اسمه بهوج بابا، هذا غضب عليه وعنده 5 إخوان كلهم جلاد ما شاء الله أقوياء، فأرسل 3 من إخوانه قال ائتوا برأسه. وكيف يأتون برأسه؟ كان هو في الصباح يجلس، قبل الصباح يجلس ويشرب شيشة ويشرب خمر وكذا وكذا. فدخل عليه 3 هؤلاء وهناك وراءهم 5 أشخاص، أمسكوا حرسه وربطوهم كيف، وبعد ذلك قتلوا هذا. ومن قبلهم دبروا أهاليهم، أرسلوهم إلى مكان هناك، وقريتهم قد فرغوا بالمرة وهربوا من هناك، فجاءوا إلى هذا المكان الذي قريتنا كان كله غابات غير مهجورة، ما تعرف الدولة، ما تعرف هذه الغابة أن لها دولة، أو الدولة تعرف أن هنا غابة. فجاءوا وسكنوا هناك وقطعوا الغابة، وفي الوسط كلها مزارع طويلة عريضة، لا يعرفون أي حكم، لا إنجليز ولا بعد ما جاء الإنجليز أيضا. فالحاصل أنهم كانوا يحكمون. وأخيرا بالفعل لما مر وهناك مسجد أيضا بنوا المسجد صورته مثل مسجد بابري،
قبل 500 سنة، وهي في قريتنا من أقوى المساجد. فالحاصل أنهم الحمد لله. من قصة المسجد أيضا أنهم لما أسسوا فأحد من الإخوان مات، فعلى تشاؤم عقيدة التشاؤم قالوا المسجد ما يصلح لنا ما نبني، فتركوا المسجد أساسه 12 سنة حتى صار من أقوى ما يكون. قام واحد منهم راح إلى دلهي، ويقولون أنه درس من علماء دهلي ما يذكر من هو، كان أحد من قاربنا أو من قبيلتنا له كتاب باللغة الفارسية، قال أنا أعطيك فيها تاريخ قرية وتاريخ كذا، لكن لما رحت مات وبيته ما أدري كيف يعني سرق أو كذا. فالحاصل أنه كان هذا الشيخ راح إلى بعض المناطق ودرس كانبور ثم دلهي، قال ولو مات كل فرد من أفراد القبيلة لابد نبني بيت الله، فبنوا المسجد ما شاء الله، وكان قائما منذ 500 سنة. فالحاصل هذا المسجد كان فيه كل البدع، لكن لما مر الشاه إسماعيل الشهيد رحمه الله طهروا من كل البدع وأشياء، وبدأوا يستوردون، وكانوا أغنياء. يقولون أن الذهب الذي كان تركوه كانوا دفنوه في بير كثير، وشيئا فشيئا كيف استخرجوا وجاءوا به. على كل حال في تلك الأيام فكان عندهم غنى بفضل الله تبارك وتعالى، فجعلوا يستوردون العلماء ويطلبون منه العلم وأهل الحديث فقط، لأن الشخص الذي تعارف في دهلي هو يعني دل على أن هذا من العلماء الحديث وكذا، فكان يجعلون له كل شيء، البيت أفخم شيء أفخم من بيتهم، ويجعلون لهم أكل والشرب على حسابهم، وليس لهم ولا شبر من الأرض، هؤلاء أرضهم كثير. وهكذا كانوا يعيشون حتى جاء الجد الذي أدركته. والله سبحان الله القرية الحمد لله من آمن ما تكون، كل الناس حولنا يتخطفون، وهذه القرية ما قريتكم إيه واللي حولكم كانوا سلفيين؟ لا، حولنا كلهم سلفيين الذين انبثقوا من هذه القرية. وهذه القرية فيه دعاة يخرجون إلى قرى أخرى ويعلمون الناس، وأمنها الله بالتوحيد والسنة. يعني يقولون أنه حتى جعلوا لهم لا يعرفون الدولة ولا يعرفون محكمة كافرة أو محكمة إنجليزية في زمن الإنجليز. حتى أنا وجدت وأدركت أنه سجل لقريتنا، لم يسجل لقريتنا ولا قضية في محكمة هندية. يتحاكمون بينهم كيف يتحاكمون؟ أسسوا مدرسة دار الهدى يوسف بور السلفية، أجدادنا وأصحاب القرية كلهم اجتمعوا القرى وأسسوا هذه المدرسة، وأرسلوا 2، واحد من الشيخ من قبيلة شيوخنا الذين يستوردونهم، ليس عندهم ولا حبة شيء مما يتكسبون، لكن أصحاب القرية يتكفلون البيت والأكل والشرب. فهذا الشيخ أمر الله اسمه، أرسلوه ليدرس على الشيخ الدهلوي رحمه الله نذير أحمد، ودرس على الشيخ نذير أحمد الدهلوي. والقرية الثانية شيخ عباد الله راح أيضا درس بعده وهو أشب منه، فلما جاء فهما أسسا مدرسة هذه السلفية ودرس فيه، وكان يستضيفون المشايخ. فلما جاءت أي قضية ما يذهبون إلى القاضي، المدرسة هي التي تحكم. ومسائل كبيرة الشيخ محمد جونا غري صاحب التفسير الذي طبع له بوردو، كذلك الشيخ صنع الله مرسري، كذلك حتى الشيخ هذا بشير سيح صماني مر من هناك الحمد لله. اي نعم الحمد لله مر من هناك. فكانوا يستضيفونهم ويجعلون مؤتمرات في المناطق. اي نعم، وخاصة المدرسة. يكون أهل القرية ينشرون الدعوة ويأتون بالمشايخ، نعم عظيمة. اي فكانوا يجعلون مقرهم المدرسة، وكل واحد مأمور بأنه لا يرفع قضيته إلى الحكومة الكافرة. فكانوا يسجلون والد الجد كان أيضا دارس ويسجل قضية، إذا جاء المشايخ قدمونهم، إذا قالوا المشايخ أنت مخطئ وأنت كذا خلاص الحمد لله. أصبح حكم الحاكم هكذا والله. حكم الحاكم هذه القضية
بس آخر ما وجدت والله سبحان الله، الإنسان الجد كان 45 سنة، هو كبير 3 قرى قبيلة. فكان سبحان الله جاء قضية اسمه نظام القرية، إذا وجد أحد بعد 12 الساعة 12 يدور في القرية. لماذا؟ وكان عين ناسا كل يوم، وحتى لا يدخل أحد سارق حرامي وكذا، يدورون في القرية في الصباح في الليل، وهكذا على نوبة. فكان من نظامهم إذا وجدوا إنسانا خرج بدون أي سبب فكان يرفع أمره إلى جد، والجد يسأله ليش؟ لأنهم يريدون الصيانة والطهارة تماما سبحان الله بفضل الله تعالى. طيب يا شيخ، أنت ولدت في هذه القرية أنا ولدت الحمد لله. هذا عام كم ولدت يا شيخ؟ باللغة بالسن أو بالتاريخ الهجري 1367. بارك الله. وفي التاريخ الإنجليزي نعم 11 مارس 1948. بارك الله. فالحمد لله، نقول الحمد لله. الجد كان يأخذني حتى في السنة إلى هذا الحد، كان يأخذني في يعني فجر وأنا لابس طبان صغير وكذا وأمشي بدون نعال، يلا، ويأخذ معه يتوضأ في البيت ويأخذ معه إبريق بنفسه يأخذ، وهو صاحب عصا. بعض الأحيان خادمه الخاص الذي توارثوا خدمة في البيت، نبي اسمه نبي، خادمكم اسمه نبي. فكان هو يأخذ هذا الإبريق ويمشي معي. لما أصل هناك لأن بيني وبينه التراب وكذا، أصل في المسجد يغسل رجلي وأدخل معهم ويدخلني بين الكبار وأصلي وأنا لابس كذا. مرة قال واحد جاء من الخارج فقال ليش هذا الولد بينكم؟ قال الولد له محله، إذا جاء أول شيء وله حقه، يعني ما يعرفون غيره. والله سبحان الله وجدت كل من صلى ركعتي الفجر يضطجع. سنة الاضطجاع ما يتركون سبحان الله، كلها صغير كبير وهكذا يعملون. كيف شيخنا يعني في مستند؟ لا، الاضطجاع على الأرض. الآن مثلا هذا صفك أنت، خلاص في صفه، هذا جالس يتحدث معه وهو مضطجع، هذا يضطجع وهذا يضطجع سبحان الله. فقلت هذه السنة سبحان الله. لما درست قلت الحمد لله. وكان سبحان الله كلمة أخرى ما نسيت، كل من بعضهم كان يتهجد لكن قال لي يصلي الوتر سبحان الملك القدوس، سبحان الملك القدوس، هذه كلها حفظتها وأنا ما أعرف شيء عمليا. طيب، وهكذا السنة كانت غالبة. ركعتي المغرب ما كانوا يتركون. المسجد الجدار هكذا وعليها دكة تجلس أنت ما شاء الله يمكن 100 شخص يجلسوا، برحته ايش اسمه بعد البناء، المكان الفاضي عالي نظيف جدا، دكة. فإذا أذن لصلاة المغرب فجاني بعد ما قرأت الحديث قال كنا نبتدر إلى السواري. والله السواري بالفعل وجدار وراه ما يتركون سنة المغرب. وأنا صغير هذه كلها أدركتها الحمد لله. وأيام التراويح الحمد لله 8 ركعات 3 11 بفضل هذه كلها وجدتها على السنة. ووجد له حزم كبير جدا، كان يضبط مرة وأنا إذا قام هو بعصاه يعرف الأولاد أنه قائم لحاجة خاصة، أنا وفلان وفلان 10 أولاد وراءه. إيش قصة؟ كان واحد منهم جاءت زوجته تبكي، وكانت أيام مزارع، الظاهر النساء كذا تشتغل معه في المزارع، هو يحرث وهي تنظف وكذا. جاء المغرب إلا وهي جاءت باكية أن فلان ضربني. ولما جاءت هنا هو هرب، فوصل الجد شال أسعه وصل البيت، قال فين راح فلان فين راح فلان؟ هو غائب. الناس شافوا لكن ما يقولون. الكلمة التي ما أنسى طول الحياة قال البيت الذي لا كرامة فيها للمرأة هذا ليس بيتا للإنسان، هذا غاري معناه ايش اسمه حق الحيوانات، حظيرة حق الحيوانات، هكذا سبحان الله.
فيقول البيت الذي لا كرامة فيها للمرأة هذه حظيرة الحيوانات ليس بيت الإنسان. وإذا وجد إنسانا تمكن الضرب. فكان ما شاء الله الأمر والله سبحان الله. الشيخ أمر الله أنا ما وجدته ما أدركته طبعا، لكن والد كان صغير الذي جاء درس من هنا ودرس يعني أسس المدرسة وهو عباد الله في آخر عمره لما ضعف، وهم الحمد لله ما ينقصهم شيء. أصحاب القرية يغدقون عليهم كل شيء وليس عندهم ولا شبر أرض، لكنهم الحمد لله هكذا يستوردون معلم ويستوردون. هذا الشيخ هو الذي درس الوالد في تلك الأيام الكتابة ما كانوا يعرفون. الوالد يقرأ أردو وفصيح أيضا، لكنه ما كان يكتب لأنهم ما كانوا يكتبون. النساء كانوا يحرمون عليهم القراءة والكتابة، لكنه هو الشيخ بدأ بتعليم النساء. لأنكم تعرفون الشيخ عبد الحق لا شمس الحق العظيمبادي له كتاب تعليم النسوان. اي لأن يحرمون أن المرأة لا تدرس، فكتب. فالحمد لله كان علمي الحركة علمية أيضا على قدر الحال موجود، لكن العمدة على هؤلاء المشايخ هم الذين يدرسون والذين يفتون والذين إلى آخره. فنشأت القرية سلفية خالصة الحمد لله. حتى آخر شيء الذي كان شيخنا محمد سليم أرسلوه إلى رحمانية الدهلي. رحمانية الدهلي اللي درس فيها الشيخ القرعاوي. الرحمانية في دهلي لا نقول دهلي هذه تسمية الإنجليز، أنا دائما أكتب دهلي يعني هذه تسمية المسلمين القديم دهلي. أرسلوا إليه إلى رحمانية، درس 2 فجاءت القيامة الصغرى أنا أعتبرها تقسيم الهند إلى الهند وباكستان. فحصلت مقاتلة في دهلي، وكيف سلم هو. 3 منهم هربوا من مقر المدرسة، 2 منهم قتل في الطريق، وهذا سلم كان لأنه اختفى في المزارع وكذا، ووصل إلى القرية ودرسنا جزاه الله خير. هو التوحيد سبحان الله أول شيء، والصلاة كان والله يعلمنا الشيخ سليم يعني يقول أركع كذا، الركوع لا يكون ويأخذ عصا، إذا كان شيء نازل طالع هذا يحط عليه عصا ويضرب، يقول خلي راسك وهذا بالمرة سبحان الله يعلمنا. وكذلك لابد أن يكون القدم بالقدم والكعبين بالكعبين والمنكب بالمنكب. هذه كلها عوامها وكبارها وصغارها على هذه الطريقة. حتى العمال طريقة العمال واحد يرتبط معك أبا عن جد، أهل بيتي كلهم يخدمون كلهم يأكلون يتوارثون الخدمة هكذا. فكان بهذه الصورة كلهم فيهم محبة وفيهم أيضا عدم الخلاف. حتى إذا جاءت في الليل عندنا يعني قبل الفجر كانوا يدقون الرز مع القشر، هذه طريقة خاصة. فكانت تأتي والجد أول شيء يقول صلوا الفجر بعدين أبدأوا. وكان الوالدة والوالدة الكبيرة اللي أبو البيت كبير بفضل الله تعالى، مثل هذا يمكن يكون 10 مرات، وحول البيت كله غرف كله غرف. وهذا للوالد الكبير وهذا للوالدي أنا، والجد هنا له غرفة خاصة، وفي الوسط المطبخ كلهم يأكلون مع بعض ويفرشون فيه هذا حصير ويصلون جماعة، والمرأة تقوم في داخل الصف. هذه كلها رأيت أنا اعترضت عليهم صغير. طيب في المسجد واحد يكون أمام، ليش ما تقول أنا أصلي صغير؟ فأقول في المسجد واحد يكون قدام وأنتم ليش ما يكون واحد قدام؟ قال أنت قدم، يضحكون علي أنت قدم. فبالفعل كانوا الحمد لله يعني الضبط للأمور إلى حد الحمد لله ما كان. آخر ما وجدته حصل من 2 زنا وهم من قبيلة هم يعني ما هي مشكلة، لكن الواد جد قال لا لابد أن يجدوا جزاءهم. جمعوا العلماء استفتوا منهم قالوا ما نقدر
القتل والرجم. سؤال يكتب يا اخوان. قتل والرجم أنا ما نقدر، لكن جلد لأنهم غير متزوجين. فوالله اجتمعت القرى الثلاثة وربطوا المرأة، جاءوا بها وهي محجبة. هي متزوجة؟ لا ما متزوجة، ما هي متزوجة. البنت كانت ترعى الغنم وكذا، وكان حصل. فعلى كل حال فجلدوا الاثنين جلد. وجلد كيف سبحان الله، ما هو جلد، ما أدري تلك الأيام الجلد ما كان. النعال سبحان الله، بدأ يضرب بالنعال، قالوا أنه يضرب بالنعال ويضرب جاء في مو كذا في الذي أول شيء جريد، بعدين بالنعال. موضع النعال والله لما ضربوا الرجل طلع كذا كأنه ف 80 وبعد ذلك لما قاموا هم اثنين نحن وراهم نجري وراهم. فهذه كلها الحمد لله تسبب صراحة، تسبب والله كانت الحمد لله آمنة. وكانت ما سمعت شيء إنسان يرفع بصره إلى، لأن كلهم أصحاب قبيلة واحدة، احترام وكذا. إذا مريت يا عم كيف حالك يا كذا. أما إذا كان كم عدد السكان تقريبا؟ عدد السكان ما كان يزيد أكثر من 250. قريتي خاصة، وثلاث قرى أخرى أيضا مثل هذه، كلها في ضبط الجد، في ضبط الجد. وحرموا عليهم، بنقولوا من يشابه جده فما ظلم. وسبحان الله كلهم محرم عليهم أن يذهبوا إلى الدولة أو إلى محكمة الكافرة. أخيرا لما تحررت الهند نتيجة هذا الانقطاع والانعزال أنه حصل قحط شديد. فأرسلوا، أنا بنفسي صغير قلت إذا رحت أنت مثل أرسل أخانا نقتل. فقالوا تذهب بنفسك أنت معه، إذا تأتيك حسابك، وهذا أخي الأكبر وهذا فلان، حتى يعطوننا بثمن زهيد الرز وكذلك الحمص. فشافوا القرية ما لها اسم في هذا، قريتنا خارج عن هذه. قالوا لا، هذه القرية ما لها اسم، ما أعطونا اسمها. رجعنا بخف حنين. ثم بعد ذلك راحوا وسجلوا بعد سنة أو سنتين بدأت تعترف الدولة بهذه القرية، وإلا قرية كانت بالمرة خارج عن نطاق. تمام. طيب يا شيخ بسألك يا شيخ، الآن يا شيخ أنت كيف درست هناك على المدارس التقليدية؟ وهل كان عندكم حفظ القرآن؟ هذا الشيخ محمد سليم رحمة الله عليه وتوفي، كان هو لما جاء ونحن صغار أسس المدرسة في القرية، مدرسة نظامية. وإلا كان في بيت بعض الناس أبوه كان يجلس، شيخ بشارة كان يجلس في بعض البيوت خصصوه ويدرس الطلبة. لكن قال الشيخ هذا تنور شيء زيادة، لما رجع من هناك قال نفتح مدرسة. فأنا أذكر أنهم بدأوا يطلبون التبرع لقش الذي يسقفون به المدرسة، قش. فهذا يأتي واحد، وهذا يأتي اثنين، وهذا يأتي خشب، وهذا يأتي، وأنا معهم أمشي وأنا صغار طلبة عندنا هذا كيس نبيلة وكذا ماشي. أنا كأني أشوف نفسي وأنا لابس طبان صغير وماشي. وقتها كم تقريبا؟ والله يمكن 3 سنوات 3 سنوات وزيادة كان شيء. لأن المدرسة لما فتحوا ما شاء الله انحالت عليها من القرى المجاورة، الطلاب انحالوا كثيرين، والشيخ وحده كان الحمد لله جزاه الله خير كان يضبطهم. وكان أحد يعني من أعمامي كان دارس أيضا، علي قرأ درس في تلك الأيام، ولكنهم كانوا ما يخرجون. يقول نحن عندنا عمال، أنا أروح أعمل للدولة، أنا ما أصير أعمل خادم. ما رأوا مع أنه درسوا دراسات عالية، فكان يدرس الحساب وأشياء. فهذه المدرسة أنا كنت صغير 3 ونصف، فقلت الأخي الأكبر يروح المدرسة والشيخ ما يقبل إلا 5 سنوات أو 6 سنوات. فقلت لا، أنا أبغى أروح مدرسة. فكل يوم الصباح هذا خيشة الإسمنت كان جميل، أو خصم كان جميل، كل طالب لجلوسه يأخذ بنفسه معه واللوحة الذي يكتب عليه وما هو التراب، حتى
حتى يعني يمسح. يمسح به ويكتبه والحبر. فأنا يوم واحد يعني قلت أنا كمان أروح. أمي تقول لا أنت صغير، أبوي يقول خلي بعدين تروح أنت تشق هناك مين ينظف، يقولوا كذا. قلت لا خلاص أنا ما. فعلى كل حال أخذته. كانت أخت ابنة عمي الكبيرة كبير، أخت كانت تدرس لكنها تركت، وقاعدة بغدادية حقها كان على الطاقة موجود على هنا على طاق موجود، مو طاقة، طاق في الجدار موجود باقي يا شيخ كأنه محفور يعني. مشكات. إيه. فأخذت هذا، أخذت هذا وأخذت الخيشة، وأخذت خيشة أخويا الأكبر وكان جديد وأعطيته قديم، وأنا كنت صغير. الوالد من تصرفاتي كان يضحك كثير لأني كنت أحمقه وهو رجل ما شاء الله. أخي الأكبر شوية عنده ما شاء الله يعني كأنه تساهل معي. فقال هو الذي أنا يقول لي أنت الذي تديره كان. فأخذت الجديد حقه. قال يا أبويا أخذ حقي جديد. قال طيب أنت تصوير هذا صغير خلاص. رحت جلست. القصة أن يوم الخميس طول الأسبوع الذي يدرسون يوم الخميس تسميع ليس إعطاء درس جديد. الشيخ كان مسافر، والده المبارك هذا الذي يقول بيده أنا المبارك كان جلس بدله. أول ما وصلت فبدأ يراودني كيف أنت جيت تدرس تعال. فلقنني ألف باء تاء ثاء، ومن أول أنا حافظ إلى آخر شيء لأن أخي كان يقرأ فأنا حافظ. فبدأت قلت أنا أحفظ هذا كله. قال ما شاء الله. طيب ألف فتاة دي ألف فتاة إي ألف فتاة أو. وبدأ أعطاني سواء. رحت وبدأت كل يوم أجي وكثير يأخذ ما شاء الله. فكان الشيخ أعطاني درس في يوم ما يعطى أحد درس، لكن هو أعطاني، والآخرون قالوا اليوم نسمع وكذا وكذا. فبذلك والله من ذاك 3 سنين جلست. لكن كان بنات كبار كانوا يأتون يدرسون سبحان الله، يأخذونني ويحفظونني بعض الأشعار. وهناك من قرية أخرى قبيلتنا يأخذوني في البيت وأنا أسمعهم هذه الأنشودة وحافظ وأنا بس. وكانوا يعني يحبونني كثير، يحملونني كذا ويأخذونني. حتى كبرت ولما شافت واحدة منها عجوزة صارت قال أنت الآن في مكة ونحن الآن في قريتنا. الله أكبر. فالحاصل الحمد لله درسنا الشيخ والله يا شيخ الله إن شاء الله مريد بك خير. هذا الشيخ المبارك شيخ بشارة والد شيخنا محمد سليم هذا الدرس الذي أعطاني. وبعد ذلك الحمد لله انطلقت واستمررت حتى بدأت يعني أقرأ أمبارة يعني جزء عام اللي كنت الحمد لله الطلبة يأخذون قليل وأنا أخذ كثير. وأروح في البيت جدي أنا أقول أنا حفظت هذا بكرة أنا أسمي الأستاذ زيادة. فجدي كان الحمد لله يعلمني ويلقنني. وهكذا بفضل الله تعالى. وعمري صغير، عمري حوالي كم 13. نعم عمري 13 سنة حتى ذهبت إلى مدرسة سبور. والشيخ في هذه الأثناء درسني كتاب الصرف في اللغة، كذلك لغة فارسية درسني جيدا. قل ستامبوسنا من أعلى درجات التعليم. فدرسني الشيخ سليم هذا لغة فارسية جيدة. وفي بعد هذا رحت هناك ودخلت في المدرسة، فكنت الحمد لله نظاميا درست هناك 3 سنوات. 3 سنوات الحمد لله درست. وبعد ذلك بفضل الله تعالى أيضا كلهم سلفيون أقحاء. في تلك الأيام برز بعض الناس من الجماعة الشيخ المودودي، وكان يأتي إلى المدرسة وعندهم نظام، ما عندهم مدارس لكنه نظموا سموه مفتش. فيأتي إلى المدرسة وليستحضر كم أستاذ جاء ولا ما جاء، فلان ليش ما جاء وكذا. قام هذا الشيخ جلال الدين أحد مشايخنا قال أنت من أين جيت؟ مرة ثانية إذا جيت الأولاد إن شاء الله يموتونك.
لا إله إلا الله. قال أنا جيت وكذا. قال من أي جهة تأتي؟ هذه مدرسة أهل الحديث ليس الجماعة الإسلامية. الله أكبر. إيه والله طرده الله الطرد، أكبر. طرده الطرد. قال أنا عارف أنكم تريدون أن تتسلطوا عليه وتحسبوا وتحسبوا الناس بأن عندنا مدرسة. هذه مدرسة سلفية، سلفية كما كان مشهورة كثير، مدرسة أهل الحديث. مو تشبه أكثر من تسمي بالسلف. اي نعم. فكان ما كنا نعرف الا اهل الحديث، فهذه مدرسه اهل الحديث ما يجوز لك ان تدخل به. ما دخل. وكان الشيخ جزاه الله خير يدرسنا اصول الشافعي، الشيخ هذا جلال الدين، فيقول تعالوا ندرس مقراض الحديث، مقراض الحديث، لان اصولهم وكذلك قوله تعالى حتى تنكح زوجا غيره خاص في وجود النكاح من المرأة، فلا يترك العمل به بما روي عن النبي صلى الله عليه وسلم أيما امرأة نكحت نفسها بغير إذن وليها فنكاحها باطل باطل حتى تنكح. المرأة تنكح بنفسها بدون ولي. فقال انظروا هذا مقراض الحديث، هذا القاعدة عندهم الخاص والعام وكذا. فكان جزاه الله خير يدرس ويعني يعلمنا يرد على هذه القواعد الباطلة. كذلك درسنا شرح قدوري شريف، وكان فن التفنيد ما شاء الله. فبذلك بفضل الله أنا أشكر الله تعالى أني وفقت بفضل الله مشايخ كانوا يحضرون من ذاك الوقت. قال الشيخ جلال الدين ما أنسى، والشيخ عبد الأحد قال هذا الكلام. الشيخ عبد الأحد جماعتان لا تجتمعان مع العلم، جماعة التبليغ وجماعة الإسلامية. هذا اللي لقنونا والله، وانا عمري 12 سنه 13 سنه كلها عرفنا هذا. يعني الجماعه الاسلاميه لهم كاخوان مسلمين. اخوان مسلمين. يقول سبحان الله جماعتان لا تجتمعان مع العلم، جماعه التبليغ وجماعه الاسلاميه. تدري يا شيخ انا استفدت شيء. اولا يا شيخ ان فعلا لو كل انسان في قريه او مدينه ياتون بطالب علم يسكن عندهم. الان في السعوديه مدن وقرى وهجر ممكن يستضيفون طالب علم سعودي او غير سعودي يعلم ابنائهم العقيده السلفيه، والله يكون فيها نفع عظيم. ثانيا التمايز يا شيخ، كنتم متمايزين الحمد لله. يعني نعرف بان هؤلاء على باطل من ذاك الوقت سبحان الله، وانا اعرف انه هذا الاساس. لما وصلت الجامعه الاسلاميه والله كنت اكره الاخوان، وهم عندهم تكتل، والناس على كل حال جمهوريون. الشيخ بن باز في جهة، الناس جمهوريون يعني. الشيخ بن باز في جهة، الشيخ عمر فلاتة في جهة، لكن هناك ناس مع الإخوانيين. أساتذتنا كلهم كانوا مع الإخوانيين يمشون وكذا. الطلبة هم رافعين رؤوسهم إخوانيين. واحد يسألني يقول فلان تعرف، هو متعلق بالجماعة الإسلامية من كيرلا، فهم يعني جماعة الإسلام يحسبون أنهم منا، فعندهم اجتماعات شهرية أسبوعية. الهنود جماعة الإسلامية، وكذلك إندونيسيا حزب ماشومي، وكذلك هؤلاء الفلسطينيين وهؤلاء سوريين مصريين ما كان لهم قبول في الجامعة لأن أزهر عندهم، لكن سوريا سوريين وفلسطينيين كثير. فقال لي فلان تعرفه، هم كانوا يقولون فلان من الطيبين، إذا قالوا من الطيبين معناه منهم. فأنا عرفته هو نفسه كان يثني له ما شاء الله من الطيبين. مرة قال لي تعرفوا فلان؟ قلت لا هو مو من الطيبين، هو من أهل الحديث. واحترق قال إيش أنا سألتك هذا؟ ما سألتك بس كنت من الطيبين. وكنا في العراق مع هؤلاء دائما. قال هذا أكبر عدو لنا في الجامعة الإسلامية، يقول لي الإخوان والجماعة الإسلامية. وفي تلك الأيام طلع كتاب خلافة والملك للشيخ مودودي الذي فيه حمل عثمان رضي الله عنه كل المسؤولية. كتاب سيء جدا. طلبت كل الردود التي من الهند وباكستان قديم، يعني متى كنت في الجامعة الإسلامية 66 67 68 69 لا هذه إنجليزية، لكن 86 87 88 99 وأنا تخرجت. لا 99 كم 80 89 و90 91 تخرجت أنا
وعلى كل حال فكنت دائما سبحان الله معهم رد كتب الردود، فأنا أسمعهم يهربون. لا إله أقول تعال اسمع، تعال شوف كيف أنتم والله يا ضالين. شيخ أنت لطيف، ما تركب معك الجو هذا يا شيخ. فعلا. سبحان الله، صاحب السنة صاحب سنة. محمد بشير السسواني ذكرته يا شيخ، إيش تعرف عنه؟ الشيخ بشير السسواني ما نعرف إلا أنه ذكره الخير في أهل الحديث، وهو كان وزير التعليم عند الشيخ نواب صديق حسن خان رحمه الله، والشيخ محسن السبعي كان هو شيخهم جميعا، قاضي القضاة جعله هذا الشيخ نواب صديق حسن خان رحمه الله، فكان يكتب له أشياء من التأليفات، والشيخ يساعده ويمر عليه ويطبع باسم الشيخ نواب صديق حسن خان كثير. والشيخ بشير السسواني كان ما شاء الله يعني يجمع المواد. والله يا شيخ كتاب صيانة الإنسان عجيب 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 جدا سبحان حتى الله. الشيخ من إبراهيم أثنى على الكتاب أوصى به صيانة الإنسان. على أول طبعة في الهند قبل 150 سنة. غير اسمه طبع بغير اسمه أول أمر. لا أظن يعني لا نفس الاسم. في شيخ شو اسمه غاية الأمان الألوسي إيه ذكره بغير اسمه، طبع بغير اسمه. عجيب. لكن أذكره أنه طبع في 1850 طبع في كلكتة. أنا رأيت طبعة قديمة باسم صيانة الإنسان. لا أقصد غير اسم المؤلف. نعم هذا هو صحيح، لأنه كانوا يخافون أنه لا يقرؤون، لأن بشير السسواني كان معروف بالسنة والتسدد في السنة، فكان طبع تبعه هذه كانت عادته. تحقيقاته في التوحيد تنبئ عن شيء. وبالفعل كان الحمد لله هؤلاء، لأن يبدو أن هناك مدرسة قوية في علم التوحيد الإلهية. كان هذا، لأن الشيخ هم الذين يعني الشيخ نواب، الشيخ سيد نزير حسين رحمه الله، والشيخ نواب صديق حسن خان كذلك أحد المشايخ. نواب هذا ابن صديق؟ نواب صديق حسن خان، نواب يعني معناه هو الحاكم. نواب اللي هو صديق نفسه. هو صديق حسن خان. نواب هذا لقب من الإنجليز، أي واحد يملك هذه الولاية، لأن ولايتها كان أولا تتوارثها النساء دائما، النساء البنات، فكانت شاه جهان بيغم هذه هي وريثة أبيها وكانت تحكم فيها. نواب صديق حسن خان قنوج بعيد 300 كيلومتر من بوبال، فلما درس وتضلع من العلم فأراد الوظيفة من هنا هناك، فوصل إلى هناك وظيفة في مملكة بوبال، فكان يشتغل أول شيء كان بنفسه يقوم بالتدريس تضرعا في المدارس في المساجد، فجعلته إماما للمسجد، ثم بعد ذلك لما رأت أمانته وكذا فهي نفسها قدمت نفسها أنها تتزوجه فتزوجت. وكان من عادته، هذه من اللطائف ذكرت للإخوان، أنه كان من عادته أبهة الملك بعد العصر تخرج في عربة 12 حصان، عربة طويلة عريضة معه عربة الحصان العساكر مع الحصان وكذا يمشون، ولا بد الملك والملكة يجلسون ويسمونه رون ماي. رون ماي معناه مشاهدة الناس والناس يشهدون يرونهم بس ويهللون ويبركون وكذا، كأنه عبارة عن إظهار الطاعة. فكان يخرج كل يوم، فقال الشيخ قال لبعض تلاميذه إذا وصلنا في الأبهة تعالوا تعرضوا في الطريق ووقفوا الطريق. الشيخ يعني دس إليهم فقاموا هكذا في الطريق حوالي 12 طالب وسكوا الطريق. العساكر بدأوا كأنهم يضربون يلا. وبعدين الشيخ قال خلوه. قال عندنا مسألة يا شيخ، نحن نتناقش في مسألة. قال إيش المسألة؟ وهي كانت تخرج رقعة الوجه مفتوح، الشيخ تكشف وجهها. هذه من نظامهم الظاهر قديم، فكانت تكشف وجهها. فقال يا شيخ ما معنى الديوث؟ كنا نتناقش. قال إذا أردتم أن تعرفوا معنى الديوث انظروني أنا. يا شيخ أنت ديوث، أنت ليش ديوث؟ ما أنا ديوث، زوجتي تخرج
غير متحجبة وأنا ما أقدر. رجعت أدراجها خلاص وجلست، فهمت، جلست متحجبة وما تخاطب إلا، وسلمت إليه شيئا فشيئا. فلما ملك ناصية البلاد جزاه الله خير فتبع فتح الباري وتبع كذا وكذا ونشر السلفية بقوة. كان بينه وبين الشيخ عبد الحي اللكنوي مناظرة، فكان مناظرة لأنه حنفي وهذا، فكتب على كل حال كتاب أحد ما هم يكتبون زي ما عبد الحي اللكنوي ما كتب رحمة الله عليه، واحد ثاني كتب لكنه ما أو هو كتب لكنه ما نشر باسمه، قال العروج بالفروج صار سماه العروج هذا كتاب موجود. قل له قل موت بغيظكم. العروج بالفروج. فقالوا أن الشيخ أبو الحسن الشيخ ثواني وأحد كتب قال آخر الدواء الكي لمولانا عبد الحي. فجاء الرد عليه وكذا ويستحي يعني لنا. ما أخذت الحكم إلا بالزواج يعني. إيه، فعلى كل حال ندعو الله تبارك وتعالى أن يوفقنا طيب يا جميعا. شيخ، لك علاقة قوية جدا بالشيخ الله يغفر له تقي الدين الهلالي. نجعله في مجلس آخر إن شاء الله. نختم بهذا وكم سؤال معه. كم جلست العلاقة مع الشيخ؟ على كل حال الشيخ الهلالي ذكره كان عندنا منتشر، وكان في بنارس، وأنا قريتنا تبعد عن بنارس يمكن 200 كيلومتر بالقطار. وبدأت أسكن في بنارس لما أدرس، فجاء ذكر الشيخ الهلالي لأنه كان سكن عند أهل الحديث هناك ودرسهم بعض الأيام، لأنه رجل يعني أي مكان يتحسس أن هناك أهل الحديث يروح يزور الشيخ نفسه. فنزل عندهم عند كبير القوم هناك الشيخ عبد الوحيد الذين هم الآن الأمين عام للجامعة السلفية وكذا، فجلس عندهم. فكان الشيخ عبد المجيد حريري من الأدباء عجيب جدا، أديب عربي له يعني حافظ مقامات الحريري وغيره، لكن حريري بمعنى الحرير لأن عندهم تجارة ساريات، هذه الثياب الحريرية اللي ينسجونها من أعلى شيء وهم أغنياء جدا. فعلى كل حال كانوا يذكرون. لما جيت في المجامع الإسلامية هنا في الجامعة الإسلامية يوما جاء الشيخ أبو بكر جابر الجزائري وكان يدرسنا التفسير رحمة الله عليه، فقال يا أهل ويعرف أن أهل الهند له علاقة، وما أدري كيف جاء ذكره حتى ذكرت له أن الشيخ الهلالي كان عندنا وكذا. قال يا أهل الهند أبشروا بأنه جاء الشيخ الهلالي. قلت فين يا شيخ؟ قال تعال بعد الصلاة، بعد ما نخرج الجامعة الإسلامية آخر مادة ما أذان الفجر، أذان الظهر أو قبل أذان الظهر بربع ساعة، والسيارات تأخذ أساتذة حتى يصلوا في الحرم ويتفرقوا من هناك سيارة الجامعة. فكان قال أنا عندي تعال أركب سيارتي وتمشي الآن معي أوريك الشيخ. رحت والله لما لقيت الشيخ. عام كم يا شيخ؟ هذا عام 1388. نعم 88. فجاء الشيخ نفسه 88. نعم 88 في الحج، جاء للحج فنزل عنده هو وزوجته. فقال لما وصلنا هنا فأنا عرفت نفسي وصي الله من الهند ومن درست في بنارس وجيت عن طريق. بكى شيخ. اي والله انا يغرقت عيناه. يا اهل الهند تعلمنا منكم كثير، انتم نشدتنا. واطرق راسه من طوله عرضه شديد الله يغفر له شديد هنا والله ما شاء الله. فبكى وبدا كأنه يذكر أيامه الخالية. قال أنا ما وجدت العمل بالسنة إلا عندهم، ما تعلمت عمل بالسنة إلا عندهم. الله أكبر. فكان دائما يعني مدين كأنه جزاه الله خير. فبهذا كل يوم أول كنت أروح عند الشيخ حماد، دائما أنزل السيارات الجامعة بعد صلاة العصر تقف عند المسجد، اللي يصلي العصر يركب ويأتي إلى الحرم. جبل صلاع أنزل هناك، وفي الوادي على طول في أحد أو طريق أحد كان في مسانع أو مناصع، الذي أظن مناصع الذي جاء ذكره في
الحديث حديث عائشة رضي الله عنها لما أفك عليها، فجاء ذكر المناصي أيضا، يسمونهم مصانع ما أدري ليش. ففي المصانع كان بيت الشيخ حماد الأنصاري، بيت في يعني حوله كله فضاء، بيت قديم استاجر وطاقات خشب وكذا، والتراب حوله والأغنام تبغبغ لا اله الا الله. والغبار يطير، وكتبه ما شاء الله أكثر من أي واحد في المدينة، أكثر كتبا. هذا السبب سكنونا ليش؟ لأنها أرخص، ذهبت أمواله في الكتب. كان راتبه 600 ريال، 600 يدرس الكلية سبحان الله. والشيخ إيش اسمه، لأن النظام ما عنده شهادة ولا شهادة، قال عندي شهادة الصولتية، كان جاء أول ما جاء في الصولتية يا شيخ، بعدين درس، فكان 600 ريال والله سبحان الله، لكن يستضيف فيه الناس. وحتى وجدت فجأة يأتي واحد من الأسود يأخذ الكيس، يأخذ المكنسة وينظف. قلت مين هذا يا شيخ؟ قال هذا من الثلاثة الذين حررتهم لما جاء التحرير، الملك سعود لما أمر. لا اله الا الله. قلت طيب فين الاثنين؟ قال الاثنين ما شاء الله الآن يتكسبون، وهذا يجيني هذا أوفى واحد، هو كمان ما شاء الله متزوج، لكن يجي كل يوم يمر ويروح يا أم فلان على شاهي، يجيبه ويصب لنا، ونجلس على الفراش الذي والله مفروش، نضرب هكذا الغبار يطير. وفي هذا يجلس عليه الشيخ حماد، شيخ عباد، شيخ عبد المحسن أو شيخ عمر فلاتة، والشيخ أبو ناصر العبودي، كلهم يأتون على هالفراش. وأنا يشغلني الشيخ جزاه الله خير، والله علمت تخريج الحديث وكذلك كتب الجرح والتعديل وكذا ما لم يعلمه مشايخنا كلهم، لو سميته في تلك الأيام. قلت مرة ظهر الشيخ بكر أبو زيد كان معهم. لا بكر أبو زيد كانوا الطلاب مختبرين معك. لا بكر أبو زيد كان درس الثانوية، وإيش اسمه الدايل كده من أقارب الشيخ ابن باز رحمه الله، كان الدايل إيش اسمه الدايل، إيش اسمه الدايل كده، كان هو مدير المكتبة، كان يعمل مع الشيخ يعني مدير المكتبة. والمكتبة ما تفتح إلا على دوام الجامعة، في المساء ما تفتح، دوام الجامعة، ودوام الجامعة ما يمكن أن يدخل فيه الطالب إلا نصف ساعة في الفسحة. فكان هكذا. الشيخ أبو بكر أبو زيد جاء بقصد الدراسة أو بقصد العمل، فصار نائب له، كان يجلس بدل الشيخ دايل في بعض الأحيان أو يتبادلون، فالشيخ كان يجلس الشيخ بكر أبو زيد مداوم. وقدم إلى الشيخ مع أنه لم يكن هناك نظام الانتساب، لكن الشيخ على مسؤوليته قبل انتسابه ودرس كلية الشريعة انتسابا من الجامعة الإسلامية. الداير قريب له من منطقة سمرات، قريبة من شقرة. ما أذكر التفصيل، لكن صورته أمامي، لأنه رجل لطيف. يا أخي اللي حول الشيخ بن باز كلهم أخلاقهم عالية جدا والله. الحجر يكون أخلاقه مع طيب والله سبحان الله، الذي رأيته أدنى علاقة مع الشيخ له يتأثرون. طيب والدايل شفع للشيخ بكر أو ماذا فعل؟ لا ما شفع، قدم إلى الشيخ ابن باز ليكون منتسبا يختبر في كلية الشريعة ويشتغل في المكتبة في الجامعة الإسلامية. جامعة الإسلام ما درس دراسة نظامية، لكن الشيخ سمح له واختبر وأخذ الشهادة، ثم بعد ذلك أخذ الماجستير من معهد العلمي، ثم الدكتوراه إلى آخره. كان إمام الحرم. مين؟ بكر أبو زيد. ما أظن. لا صلى يا شيخ إمام الحرم. قد يكون، لكن فيما بعد، لكن وقت ما كنا هناك الذي كان جزاه الله خير، يعني مما نذكر من أنا أول مرة جاء مجموع فتاوى ابن تيمية، فأنا وعبد القدوس، تذكر عبد القدوس نذير الذي كان مع الشيخ بن حميد باحث شرعي، وعبد العليم الذي كان في الرابطة الذي صاحب كتاب أحاديث المهدي والشجرة وهذه الكتب التي خرجها جزاه الله خير، وهو يشتغل في الرابطة. فثلاثتنا كنا نجلس ونقرأ، ما هناك نسخة، أول مرة جاء مطبوع مجموع فتاوى غير مجلد كان محطوط فيها، ناخذ مجلد ونقرأ نحن
من الصباح، بمجرد ما بعد الأحيان أنه نسبق حتى يفتحوه، بعد ذلك ندخل ونطالع، واحد يقرأ والثاني حتى نتفاهم. الشيخ أبو بكر كان يطالعنا دائما. جاء يوم واحد كأنه ملأ قلبه حبا، قال أنتم إيش تسووا؟ قال قلنا هذا الكتاب كنا نسمع عنه، الشيخ الإسلام عنده كتب كثيرة جمع له، فما عندنا نقرأ. قال والله لو كان في يدي لصرفت لكم نسخة، ما عندنا نسخ. قال يقول حرصكم على هذا. ما كان وقتها طالب علم يا شيخ؟ لا ما كان. مين؟ يعني بكر أبو زيد. لا هو كان طبعا ثانوية درس، ومطالعته واسعة جدا، دائما يطالع ويسجل الفوائد. هذا الفوائد كانوا يستفاد منها كثير جدا. فجاء وهو جالس على مكتبي، ونحن هنا ما يكون خالي في الإجازة، إجازة فاضي ما في إلا أنا وبعضهم أيضا، إذا كان نحن الثلاثة فنقرأ فيه، وواحد يقرأ والثاني وهكذا حتى نتفاهم، وإذا أشكل علينا ففيما بيننا نتداول. ثم معلش شيخ، تقول إني في قرب من الشيخ حماد تعلمت أشياء. صحيح. هذا سبب السؤال. كان في مقابلة شخصية. لما أنا هنا وقفة شيئا ما، الوالد لما وأنا عمري صغير ما نبتت لحيتي إلا في المدينة، وحتى الجواز الذي أعطونا ليس فيها أي شيء شكل يعني قال الوالد لا تروح مدينة. قلت ليش؟ قال ما ترجمته، قال تذهب ليس عليك ختام ولا زمام، تنفلت تظل. لما قلت هذه الكلمة فرح كثير. قال أنا ما راعي باريس مشهور كان نقرأ أنا رايح مدينة الرسول. قال طيب لابد أن تكون إن شاء الله، والله الكلمة الذي قال لي لا تكون سبب لخزايتنا، يحصل لنا الخزية. فقلت لا إن شاء الله ما ترون إلا خير. فلكن قال، وأنا نظرته شوفوا، عندنا أراضي واسعة الحمد لله كثيرة، ويعني ما في إلا يمسك واحد بس في النهار ويشرف على الخدام الذين يعملون وكذا. قال تعال هنا بعد الدراسة وخليك هنا وتصلح المنطقة وتنصحهم وكذا. كنت والله يعني مدرب نفسي ومحيي نفسي على هذا، إني بمجرد ما أتخرج أنا إن شاء الله أرجع. فسبحان ربي في هذه الأثناء جاء في الإجازة، كنت أريد أسافر في الإجازة، لكنه جاء الأمر من وزارة التعليم كل طالب يتخرج لابد يأخذ مادة التربية. فالشيخ أمين المصري جاء ليدرسنا التربية. فدرسنا ونجح. أمين اللي علاقة بالألباني؟ أيوة هو هذا الذي كان عديله هو يقدرنا. فكان سبحان الله يعني جاء يدرسنا، فالحمد لله نجحنا وكذا نجاح طيب. وكان جاءت مقابلة. فبعد ذلك جاء أمر ثاني، بأنه ومن قبل من سنتين مفتوح قسم الدراسات العليا في كلية الشريعة، ثم لما فتحت جامعة الملك الأهلية فألحقوا، لكن بعد أيام لما كانت أهلية الملك فيصل ضمها حكومية وألحقوا كلية الشريعة معهم. فالحاصل أنه راحوا قالوا 6 من طلاب أول مرة يقبلون طالب وافد، لأنه كلهم للسعوديين. فكان بفضل الله تعالى أنا من حوالي 50 طالب جلسنا من بين السعوديين وغير السعوديين. فسألني بعض المشايخ. المقابلة من الذي يجري المقابلة معك؟ الشيخ أمين المصري والشيخ مصطفى العاظمي والشيخ عبد الوهاب أبو سليمان، جاء من أمريكا وكأنه يعرف أنه اللهم اغفر له وارحمه، أنه متنور كثير، اللهم اغفر له وارحمه. والرابع شيخ إبراهيم علي. كل هؤلاء درسوا في أمريكا إلا الشيخ حتى الشيخ أظن درس في بريطانيا. اي نعم، العاظمي في بريطانيا درس الكتاب دراسات الإسلامية. فكلهم يعني ينحشون أو يتناوشون الطالب. طيب فالشيخ أبو الحسن هذا الشيخ أبو سليمان قال سألت السؤال وما أجاب أحد منهم. من كان معكم من المقابلين؟
شيخ أمين، شيخ ربيع، شيخ لناصر فقيهي، شيخ حسن الغماري، وأيضا من كلية الشريعة عدة مشايخ كانوا. على كل حال بعضهم نجح بعضهم ما نجح. فقال درست، سألت كلهم ما أحد أجاب، وهو كان يسأل عن المراجع. شيخ أبو الحسن شيخ عبد الوهاب أبو سليمان قال إذا أردت أن أعرف كتابا طبع قبل 100 سنة 200 سنة فإلى أي مرجع نرجع للبحث عنه؟ هناك كتاب بحيث أنه هذا كتاب طبع في الهند، طبع في كذا، طبع في كذا، تعرف هذا الكتاب؟ أول قال أسأل سؤال ما أحد رد، تجيب؟ قلت إذا فتح الله، يقول بكل، والله ما كنت أخاف، أقول إذا فتح الله علي إن شاء الله. فالشيخ أمين مصري، كيف تخاف وأنت ولد جدك يا شيخ؟ الشيخ أمين مصري كأنه رجل فراس والله، يتعليني كذا وأنا بس أخاف ليش؟ فقال سبحان الله كلمة واحدة من الأستاذ لابد يستفيد الطالب، ودائما أنصحهم قيدوا. الشيخ الهلالي في يوم من الأيام كان يدرسنا المجال، يدرس في الجامعة، قال انظر هذا الكتاب أنا تعالته طبع في كلكتة في سنة كذا وكذا، جيب لي معلومات من كتاب معجم المطبوعات العربية لإليان سركيس. قال لي الشيخ الهلالي هذه كلمة، رحت بحثت أول مرة أسمع منه هذا الكتاب، لسه أنا ما عندنا مراجع فرحت فسألته ما الشيخ دايل كان أو مين كان، فناولني كتاب فبحثته وكتبته وأعطيته الشيخ الهلالي. بعد سنتين لما جاءت المقابلة فسأل أبو عبد الوهاب أبو سليمان إذا أردنا أن نعرف كتابا مطبوعا قبل 100 سنة 200 سنة هل هناك تأليف في هذا؟ قلت نعم. لمين؟ ما إليان سركيس معجم المطبوعات العربية. ها؟ يقول كذا ها إذا كذا كانوا بدون يعني شعور. الشيخ عبد الوهاب الشيخ مصطفى العازمي هندي، أهل العلم أهل الهند علماء، يقول كذا. والسؤال الثاني والله شيخ أمين مصري يسألني، وهذا من فضل الله ثم بفضل الجلوس مع الشيخ حماد الأنصاري، قال تعرف كتاب الجرح والتعديل؟ قلت نعم. هذا لابن أبي حاتم، إيش موضوعه؟ لأن الشيخ كان يكلفني أشوفه وأجيبه وأخرج، فغير هذا ميزان الاعتدال الحمد لله، فأكتبه وعارف كل هذا. فقلت لي جرح والتعديل هذا معلمي حققه كذا، هم أجبته أكثر من السؤال كذا الشيخ أمين مصري. ثم بعد ذلك يقول طيب تعرف الحاكم؟ فقلت أي الحاكمين؟ قال بس لا إله حاكم أبو عبد الله أبو أحمد. أبو أحمد. قال بس والله شيخ أمين مصري لما جيت كان سبحان الله يحبني كثير لأجل هذه، وكان يقول لي لا تغيبني على الأسبوع تمر علي. وكان عنده ما شاء الله ابنه عبد الرحمن أيضا طيب، ميكانيكي طيب، وكان وراني قال شوف أي زر تضغط يخرج لك الحصة في الإرث. يعني كان عامل خريطة على اللوحة ما شاء الله، ماهر جدا ضبط الإرث. أي، وكان أيضا ماهر في الميكانيكا. كان يقول أنا أبغى أروح ألمانيا أدرس وكذا، وسيارته قديمة مرسيدس. قال طيب أروح أشتري هذا قبل ما تروح ألمانيا، صلح سيارتي قبل ما تروح. كان دائما يضحك معه. شيخ أمين مصري جزاه الله خير بالحقيقة قال والله كلهم الحمد لله درجتك أعلى من الجميع 99. ليش ما أتيتم 100؟ قال لا 100 ما نأتي، بس 199 بركة. كيف صبرت شيخ على تقي الدين مع أنه كان شديد؟ والله أنا سافرت معه إلى ريرمون وملاوي ومصر، ما رأيت منه إلا يا وسيلة إيش رأيك إيش كذا. سبحان الله. بس فعلا كان شديد عند الناس. ناس صديق هذا مغاربة يقولون كيف هو كأنه ما لين في يدك، وأنت ما يغضب عليك مرة، وأنا إذا تكلمنا أسكت. الشيخ رحمه الله بكى مرة لما صلى في الهند رأى الصوف مقامة. أي نعم صحيح. إيش قصة بكاء؟ والله قال أول ما وصلت الدهلي في الليل
قال وخرجت في مسجد أهل الحديث فاتك حبش خان لأصلي صلاة الفجر، فأنا قمت مثل العرب هكذا أصلي، فلما ركعنا أخذ واحد من هنا وواحد من هنا وجر رجلي حتى ألصق قدمه، لا إله فبكيت قلت هذا هو العمل بالسنة. الله طيب أكبر. الله فيكم تأذنون إن قال شاء لك الآن يا عمر، وش قصة الآن يا عمر؟ لما مرة دائما كنت أقرأ والحمد لله كلمة واحدة أو خطأ لغوي قراءة أو حركات ما كان يصبر يصلي لي، والله ما استفدت إلا منه والحمد لله. وحتى مشايخنا الحمد لله كانوا يخطئون في القراءة وأنا أسرع الناس فيه. فمرة كنت أقرأ تفسير ابن كثير قال ابن إسحاق بكسر ابن إسحاق الممنوع من الصرف، قال يا أخي هديتنا. والشيخ أيضا كان قايم من النوم يعني صلى العصر وأنا فقال يا أخي هديتنا. من ذاك الوقت الحمد لله أقرأ وأقول إن شاء الله الصواب، إذا شككت هذا هو الصحيح يا شيخ، والحمد لله الحمد لله. قال الآن يا عمر أنت الآن صلحت لغتك بفضل، وكلهم كانوا يعترفون حتى زملائنا الحمد لله حتى في مكة وحتى إلى الآن. هذا شيخ موفق العراقي وغيرهم يقول ما شاء الله. نعم والحمد لله رب العالمين. ما أردت ما تعلمت لغة عامية، ما أتكلم مع أولادي إلا بالفصحى، لأن الشيخ كان يتكلم مع أولاده بالفصحى ما يعرف المغربية. وهنا طيب شيخ، أنت ولدت في الدعوة السلفية باسم أهل الحديث. نعم والحمد لله. وشبت الحمد لله في أسأل الله يميتك وإياك. الله جزاك الله. هذه أعظم دعاء لي، اللهم اجعل خاتمتنا على سنة نبينا. وادعوا لي وأنا أتمنى أن يأتي الموت لا يكون إغماء، لا يكون في المستشفى. اللهم قلت للإخوان ادعوا لي أن يكون وأنتم إن شاء الله معنا، وأقول يا رب حدثنا وحدثنا ويأتي داعي الله عز وجل ويأخذني، يعني في حتى نقوم يوم القيامة حدثنا فضل الله أوسع من هذا إن شاء الله. الله يبارك فيك. الآن ما الذي تخشى على الدعوة السلفية؟ أنت تعيش الآن معركة سلفية، يعني دعوة سلفية منتشرة، يعني عندكم في الهند يا شيخ كانت الدعوة السلفية ضد الشرك، ضد البدع، وضد التحزب، كما ذكرت جماعتين، جماعة التبليغ والجماعة الإسلامية. والآن بعد هالعمر الطويل أسأل الله يطيل عمرك على طاعته ويميتك على التوحيد والسنة على خير خاتمة وهو أرحم الراحمين. ما الذي تخشى على هذه الدعوة المباركة؟ والله ما أخشى إن شاء الله، لكن أقول أتفاءل بأنها في نمو وازدياد. هيا الله حبيبي. أي نعم عاصم ما شاء الله. ما عرفت إلا بضحكه الآن كما عرفت من سابق، لأن اللحية زادت شوية. فالدعوة السلفية إن شاء الله ما نخاف، وخاصة أقام الله وأدام هذه الدولة المباركة الموحدة والجامعة الإسلامية جامعة الإمام الحمد لله، المتخرجين من جامعة النقرة الطلبة الآن مثل الأعلام بفضل الله تعالى، وهم كل من يكون في مكان بفضل الله تعالى لهم عمل جليل ولهم اجتماعات ولهم محاضرات ولهم كذا في الدعوة. فالدعوة السلفية في قوة وازدهار، لكن المخالفين الديوبندية هؤلاء وكذلك جماعة الإسلامية والكفر ملة واحدة، فهؤلاء البريلويين كلهم يجتمعون ضد السلفيين. يعني قصدك الكفر اللي هم الكفار غير الجماعة الإسلامية. نعم. أهل البدع والضلالة. نعم. فالحاصل الكفار من جهة ما يخافون إلا من السلفيين، والجماعة الإسلامية ما تخاف إلا من الجماعة من أهل الحديث سبحان الله، لأن كثيرا منهم يرجع إلى الفطرة من أبنائهم ويقبلون الدعوة السلفية بفضل الله في كل مدينة. لكن الآن شيخ السلفيين ترى في السعودية وغير السعودية الحمد لله في تزايد، هل تخشى عليها من شيء في تجربة نظر؟ لا إن شاء الله ما نخشى ما دام علماء موجودين إن شاء الله بفضل الله تعالى، خاصة هنا وكذلك هناك إن شاء الله. والآن عندهم إحساس قوي بأننا متخلفين في الدعوة ويجب أن نجتمع ونفتح المدارس السلفية خالصة كثيرة،
ودائما أنا ما رحت إلا منذ 20 سنة، إلا حاولت قلت المدارس هي التي تصنع العقول، الله أكبر. فكل قرية لابد أن يكون مدرسة سلفية، والحمد لله كثير منها بفضل الله تعالى وقعت. يعني لا يخاف من هذا، لكن يخاف من الحكومة. الله المستعان. الآن هي تعرف أن هؤلاء أضر الناس، ما تخاف من هذا الثاني، لأن إيمانهم ودينهم يعرف. أكيد لكن دولة كافرة عارفة سلفيين تعرفهم يقول ترون هؤلاء الذين يتبعون إسماعيل شهيد عندهم دراسة، قال إذا وجدوا فرصة ما يتركون يقاتلون. يعني هم يعرفون أعداء السلفيين. أسأل الله أن يطيل عمرك مع طاعة. عندي أسئلة وأنا أعتذر من الإخوة، فأسأل الله أن يطيل عمرك على طاعته إن شاء الله. ويميتنا وإياك على إن شاء الله. السنة. طيب مجلس آخر في بيتي إن شاء الله أن نأتي ونرتب مجلسا إن شاء الله. من قبل إن شاء الله. إن شاء الله. الله أسأل الله يبارك يجعلكم بارك. إن شاء الله. ندعو الله بعد الحج باقي إلى متى؟ والله ما بعد رتبت الآن، يتبين وقته إن شاء الله، إذا قرب وقته إن شاء الله. على كل حال جزاكم الله خير على ما أكرمتموني بأن طلبتم مني شيء بعض المعلومات، وأنا لا يعني هذه المعلومات ليست هي، لكن فيها بعض الأشياء لطلبة العلم ينبغي أن يكون خاصة. هذه حقبة تاريخية طيبة. والحمد لله الذي أكرمني بأن كنت أجتهد كثير في المدينة بالمطالعات وحفظ القرآن في جهة، ومع المشايخ الحمد لله رب العالمين بفضل الله تعالى. فأنا أجد أن الله تعالى قد أحاطني بفضله، ما ضيعت وقتي هناك. الله أكبر. ولكن إن سعيكم لشتى بهذا الجهد، وإن كان شيء قليل والله من يا شيخ أنا لا أقولها، يعني ذكر بالعربي جواز المدح يعني في الوجه لعاطف الأحمدي. أنا يعجبني في دروسك الشيخ الاختصار والتركيز، ولست تركز على النقولات بقدر ما تركز على اللب. الله يجزي الخير إن شاء الله. والبيان، وآتاك الله فطنة وذكاء زادك الله فضلا. وأنا أرى أنه النقل صحيح، لكنه تثقيل الكتاب بالنقول الكثيرة موجودة النقولات في الكتب، موجودة. الدقة في الاستنباط لكن أنا في الحقيقة من قديم المشايخنا هكذا ربونا الراجع، فأنا أحاول حتى أشوف في بعض الأحيان. أنا أطالع كتاب الشيخ شو اسمه، كتاب الشيخ آدم، في بعض الأحيان التدليس وحاجات ما يعتني به بالمرة، وهذا من أهم ما يكون في تدريس السنة. رحمة الله له جهده في الحقيقة، جمع ما يستغنى عن كثير من الكتب، لكنه ترجيح مسائل وكذا في بعض الأحيان يمر عليه وهو كريم. اللهم اغفر له وارحمه وارفع درجاته. سئلت مرة في الدرس، حدثني الشيخ سعود العميري، سئلت مرة في الدرس على أوجه معركة الشيخ ربيع مع الحزبيين. قالوا لك ما رأيك في الشيخ ربيع؟ سكت، ثم أخذت تفكر ثم قلت الشيخ ربيع كذا. تذكر يا شيخ سعود؟ وأنا قلت أيضا مرة ثانية، سألوه واحد من أهل الرياض، جاء في شخص اسمه محمد شيخ ربيع يتكلم على سيد قطب وكذا وكذا، فقلت يا أخي شيخ ربيع أدى كفارة عن الأمة في هذا الجانب. والله قام زعلان إخوان العالم، قام زعلان حاضر يا بركة موجودة في أسئلة المسجد الحرام. بارك الله بارك. قام وخرج وهرب. قلت كذا شيخ ربيع وأخذت تؤشر بيدك، وش تذكرها يا شيخ سعود؟ أسأل الله يطيل عمرك مع طاعته ويجزيكم. جزاكم الله خير، أكرمكم الله يا إخوان، جزاكم الله خير. الله يسلمكم وإياكم الله. شيخ عمر أبو عمر الله يحفظكم، والإخوان الله يكرمكم جميعا، والشباب الله يزوجهم بسرعة. ونحن وحدهم لا أبوهم خلاص، الآن نبغى خلاص لا تحج الواسع يا شيخ. الله يزوج الجميع. واحد هذاك التكروني يجي ما شاء الله كل يوم يقول يجيب إما يجيب مساويك ويقول ادعو الله يزوجني 4 في ليلة واحدة. أقول